السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم وصفه les quiches و les tartelettes اللي نخبوهم من رمضان، يعني نديروهم في المجمد. اول حاجة نديروها، نسحقوا 250 غرام مارغرين، وبنفس la boîte نكيل الزيت، يعني كيلة مارغرين كيلة زيت وكيلة ماء، ونخلط bien بال batteur يعني حتى تولي لنا كريميه. هادو باش نخليهم في المجمد، يعني من هاد الوصفة حنخرج ال salé وال sucré. كما راكم تشوفوا حنقعد هكذاك واحد 10 minutes بال batteur حتى يولي لنا القوام تاعو كريمي، يعني كيما كريمة الزبدة، كيما نطلعو la crème de beurre. نزيدو لها مغرف خل. هنا نجي نقسم العجينة تاعي، حنخلي les salés وال sucré اللي نديرهم tartelettes يعني في سهرات رمضان وكاع. نجي لهذاك ال salé حندير مغرفه تاع ملح، ونبدا هنا نزيد الفرينة، يعني هذا واش نسحق فيها، وتجي la pâte تاعها هشيشه هايلة ومقرمشه من الفوق، يعني وصفه ولا اروع. ونسحقوا قرصة خميره كيميائية، تقدري تستغناي عليها، يعني نديروها برك هكا باش يخرجونا les tartes تاعنا الشكل تاعهم مسقم يعني شباب. شوفوا القوام تاع la pâte تاعي كي تجي دايرة. هنا c'est bon، هذا ال salé كيما قلت لكم. نجي ندير هذوك ال sucré، ندير مغرفه تاع la vanille وكاس غير ربع سكر glace كيما راكم تشوفوا، نحركهم bien غير بالمغرفه. هنا ندير زوج مغارف كبار مايزينا، ونبدا نزيد في الفرينة، وندير ثاني قرصة تاع الخميره، يعني نقدروا نديرهم goût vanille chocolat كيما حبيتي. نجي انا نشكل les formes de tarte تاوعي، نبدا في ال salé ونكمل ال sucré. ال salé ما نطيبهمش bien غير يبياضوا، وال sucré نحمرهم خاطر c'est bon ما نعاودش ندخلهم ال four. بصح les quiches اللي نديرهم salé حنعاود ندير فيهم حشوه وندخلهم ال four. ان شاء الله الوصفة.